ومن أكبر أسباب الانتكاسات هذه الأزمان أن الشيطان بات يشغل الناس بفك وكاء الحياء وبحل الأزر. وكيف ينحل إزار الإنسان؟ عندما يطلق الرجل أو المرأة العين على الحرام، والعين بوابة القلب، والقلب هو مركز الأمر للفرج أن يصدق أو لا يصدق، أن يوقع أو لا يوقع. ولذلك من قرب من الحرام وقع فيه. وتجد أن الحق جل وعلا وهو يربي عباده جل وعلا يربيهم على حفظ الفروج وحفظ العورات، وأن لا يحل وكاء إلا إن كان حلالا، وأن لا يرخي سترا، وأن لا يغلق بابا. قال ولا تقربوا الزنا، ما قال لا تزنوا. لو قال لا تزنوا محطة الوصول الإنسان إلى الزنا سكر جديد. والإنسان إذا خلا بالمحارم وليس لديه زمام من دين يصاب بسكر. وهذا السكر أعظم من سكر الخمر. إنه يطيش عقله، إنه يتيه في حياته وفي سراديب الغواية. وكم من امرأة بغي قالت لرجل هيت لك، فما قال معاذ الله كما قال الكريم ابن الكريم عليه الصلاة والسلام، بل إنه جرى خلف الشهوة التي صار بعدها عبد. تصور شاب ينظر إلى عورة في جوال، ماذا يفعل؟ يأتيه سعار الشهوة، فيخرج يبحث، إما وجد سافر. ما تلاحظون بعض المطارات امتلأت في الإجازات؟ هل كلهم قد ذهبوا للدعوة إلى الله؟ كلهم ذهبوا لتوزيع الكتاب والشريط الإسلامي؟ هم كلهم ذاهبين يدورون الهواء بالممدودة، أو أن بعضهم يريد الهواء بالمقصورة؟ وما ذاك إلا لما انكشفت العورة هنا ما استطاع أن يحفظ فرجه. ولذلك أيها الأحباب نحن في زمن تفتشت فيه العورات، حتى صار بعضنا تسأله كم رأيت امرأة لا يحل لك أن تراها ولو وجهها بس؟ تقدر تعد كم واحدة تقرأ الأخبار، وكم مضيفة في الطيران، وكم ممرضة في المستوصفات، وكم فتاة غلاف، وكم جاك في مقطع في فيديو، سواء في مقطع في الواتس أو تويتر أو غيره. كم هذه المجموعة من النظرات التي وصفها القرآن بالخيانة. يعلم خائنة الأعين. هذه الخيانات إذا تجمعت انفك وانفلت وكاء الفرج ولم يستطع العبد أن يحفظه. ولذلك أيها الأحباب من أكبر وسائل الشيطان، بل من أكبر أسباب الانتكاسات في زمننا هذا، وأن بعض الناس ودعوا حياة الطهر، ودعوا حياة الإيمان، ودعوا حياة الخوف من الرحمن، ودعوا دمعة السر، وصاروا يختفون في السر بنظرات خائنة سببها من كشف من ستر من عورات كانت مستورة. حتى صار بعض أطفال وهو ما يدري داخل بيشوف له لعبة كرتونية عبر اليوتيوب، يبي يحمل لعبة، إذا به الصور تتراقص على يمينه والمعصوم من عصمه الله. ولذلك بعضهم مسكين صغير نقرها فدخل، ثم نقر فدخل، فإذا هو قد ارتكس في الأوحال من أخمصه إلى رأسه، وبدأ يتلفت، وبدأ مشدوه، وبدأ زائغ العقل والذهن والعين، ويكثر السرحان. ما تلاحظون الصغار بدأوا يسرحون واجد؟ بعضهم لم يستطع أن يترجم ما رأى. والطامة أن بعض الصغار لما رأى الفحش موجود في النت، جاء واحد أكبر منه بسنة، أبو رابع يقول له أبو خامس هذا الكلام الوسخ يتسوونه بابا وماما، ترى كلهم خربانين. فيحكم على المجتمع بالفساد كله. صغير لا يستطيع أن يترجم، ولا يدري ما الشهوة ولا مصارفها، ولا يدري إلا على قال والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم. هو لا يعرف زوجة ولا ملك يمين. لذا أحبابي عندما نتكلم عن الصفة العظيمة، صفة حفظ الفرج هذه الأزمان، فإننا نعني ستر العورات ألا تراها، ثم حفظ وكاء الفرج ألا يحل إلا كما ورد
في الكتاب ربي إلا على الزوجة أو ملك اليمين.